اليوم الهريسه، جبت هريسه بالفستق الحلبي، ايش رايكم فيها؟ تعال عادي، المهم واحد يشرب، المهم شيء حلو، ان شاء الله تاكل معلقه سكر، المهم تشطف تمك بعد الاكل، اسمها شطفه تم. بتاكل معلقه سكر؟ يا عيني، لا لا ننوش، ايش عم تسوي لنا؟ حبيبي انا عم شو اسمه بدي اعمل قطايف لانه ريتشو ما قطايف هنيك، فقال بدي يشطف تمه على السريع بهدول. هي على الماشي. على الماشي. ننوش عم تصور على قناتها روتينها بعد الافطار. كانوا كثير طلبوا عن جد. ايه روتينها بعد الافطار مع الاولاد وعم تساوي وهيك، بكره بدها تنزله. فانا هلا بنمشي حالنا انا وانتو، تعالوا كلوا. تمكن كثير طيبة، افتحوا تمكن، كلوا كلوا. كل ما هيك بتذكر شلون نحن وصايمين، شلون هيك عاملين هيك، بزعل على حالنا، بزعل عليكم، بزعل. نكون هيك برمضان، بس بالنهار نكون صايمين هيك مرتخيين. ننوش انت غلط اصلا، ما لازم اشتري شيء من برا، تعلمي هي سوي لي اياها بالبيت.